كما نقولوا الكابتن ماجد يمرر ويساند، عاد اليكم من جديد. رشيد زبيري في زوج كلمات. رشيد زبيري انسان غني عن التعريف. كلمة في حق الوالدة تاعك. الله يطول في عمرها. ليموجي اللي عجبك؟ عمر هواري. عمر هواري انسان تعاملت معه في انعكاس، ومن ثم بدات العلاقة وطيدة حميمه ملتحمه، مهم الى اخره. كمال حمليلي. هذاك بيتني ليلة complet وانا قاعد نحلم به، غير الحل فضل مسلمين دوك الله يعاون. واش تشوف في روحك في المستقبل؟ ingénieur مثلا. حاجة تكرهها في روحك؟ ريحه العرق. الكابتن ماجد. انا كابتن ماجد ومرر ويساند الصغر. حاجة ندمت عليها في حياتك؟ عزفت على آلة وندمت عليها، الساكسوفون. قوة خارقة تتمناها؟ سبايدر مان. شعورك لما تكون الناس تضحك عليك؟ الحمد لله انا عندي ثقة في راسي، تضحك ولا ما تضحك تضحك، ما غاديش تكتني تبكي، ما غاديش تكتني، ça fait plaisir انا كي يكون واحد يضحك. راك راضي على نفسك؟ bien sûr نرضى على راسي. ايوا قول لنا بسلامه في زوج كلمات. نشكركم على هذه الاستضافة وصحة رمضانكم، تشاو.